الإعلان جزء من الإعلام، رحلة فنية من الفنون التشكيلية من قسم الإعلان بكلية الفنون التطبيقية، بدأت بها ضيفة هذه الحلقة الأستاذة الدكتورة دعاء الدسوقي، وانتهت بالتدريس في كلية الإعلام. أهلا بحضراتكم، ولقاء يتجدد معكم أعزائي المشاهدين وولاد البلد على الفضائية المصرية. يسعدنا أن تكون معنا في هذا اللقاء الأستاذ الدكتور دعاء الدسوقي، أستاذ مساعد الإعلان والفنانة التشكيلية. أهلا بك دكتورة دعاء، وسعداء بوجودك معنا في ولاد البلد. أهلا بحضرتك، أنا سعيدة أكتر أكيد. نبدأ مع حضرتك رحلة الفن والرسم والفنون بشكل عام، ونقول أكيد ما دام وصلنا ان نكون فنانين على مستوى الاحتراف بتكون الهوايه منذ الصغر. كلمينا عن النشأة وازاي بدأت الهوايه. الحقيقه ان انا من وانا طفله صغيره خالص وانا برسم، وعندي كراسه رسم، وعندي زي بلوك نوت صغير، الوان كتير في الماستر وخشب، وكنت من وانا طفله انا بحب ان انا اقعد اشخبط وارسم طول الوقت. كنت دايما بجيب الدرجات النهائيه في حصه الرسم وفي امتحانات الرسم، وكنت حتى في اوقات الفراغ دايما بقعد ارسم. يمكن ده كان طبعا على المستوى الصغير واحنا اطفال بيبقى شخبطه اكتر ولعبه اكتر. لكن لما كبرت شويه حسيت ان انا حابه جدا مجال الرسم والتصوير والالوان، فمن هنا بقى ابتدى يكون ليا ميل ان انا التحق بكليه فنيه يعني في الدراسه كمان. طب البيت لاحظ الميول الفنيه دي؟ هل كان في تشجيع من البيت من المدرسه؟ حضرتك ذكرت برضو حصه الرسم. بيت كان له عامل اساسي، يعني بابا وماما اصلا هم كمان بيحبوا الفنون بشكل عام، وكان بالتالي كانوا دايما بيوفروا لنا كل حاجه ليها علاقه بالرسم والفنون والمزيكا والمجالات دي. الى جانب المدرسه طبعا كان فيها حصه رسم منضبطه جدا، مدرسين رسم على اعلى مستوى، وكانوا ملتزمين جدا بالحصص، وبالتالي كانوا بيحببونا كمان في ان احنا نقعد نشتغل في حصه الرسم ونرسم وكده. بعد فترة المدرسة بدأنا نختار الجامعة والكلية، واخترتي كلية الفنون التطبيقية. تمام. وبالتحديد قسم الإعلان. تمام. ليه قسم الإعلان؟ وإيه هو قسم الإعلان؟ لأن في أحيانا بيختلط عند البعض، طبعا مش الكل، ما بين الإعلام والإعلان. تمام. فإحنا عاوزين نوضح تخصص الإعلان وليه اخترتيه؟ هو الإعلان هو مجال من مجالات الإعلام. أيوة. وفرع من فروعه. صحيح. كوميونيكيشن ارت. تمام. والإعلان جماله في إنه بيدي الرسالة، ولكن كمان بيدي فيها جانب فني وفي جانب إبداعي، مش بس أنا رسالة عايزة أوصلها للجمهور. اختياري للقسم الإعلان لأني بحب الرسم وبحب السكتشز والحاجات اللي ليها علاقة بالقلم والألوان، فكان ميلي أكتر إن أنا أعمل حاجة ليها علاقة بتبقى فري، تبقى حاجة حرة. فلقيت ان قسم الاعلان فيه بندرس فيه تصميم اللوجوهات او العلامه التجاريه، بتدرس فيه اسس التصميم، بتدرس فيه ازاي توصل الرساله للناس عن طريق الفن، وبالتالي ده خلاني احب اخش قسم الاعلان. في حريه، في ابداع، في يعني في انطلاق، يعني في تشغيل مخ كتير. هايل. وانا بحب جدا الستايل ده. يعني الابداع بيبان اكتر مع الاعلان، كمان مع كل الاقسام الفنيه، ولكن في الاعلان بيبان الابداع اكتر. ويمكن متهيألي تصميم البوسترات بقى والحاجات دي كده. هو طبعا كل اقسام الفنون التطبيقيه الحقيقه رائعه، وكل قسم فيهم له مجال كبير، ولكن قسم الاعلان تحديدا او بيربط ما بين انك انت يبقى عندك جانب فني وجانب ابداعي وتوصل رساله للجمهور. عاده معظم التخصصات بتبقى ارت فور ارت اكتر. فنون تطبيقيه طبعا مختلفه لانها بتتعامل مع التصميم، مع الديزاين، وبالتالي انت بتعمل الارت، بتعمل الفن، وبتقدمه للجمهور في شكل منتج يقدر يستخدمه في حياته اليوميه.
الاعلان كذلك، ولكن المجال بتاعه اوسع لانه بيشتغل في معاه كذا تخصص. معاه تخصص الاعلام، معاه تخصص التسويق، معاه تخصص الفن، فتلاقي مجموعه علوم وفنون متصله ببعضها عشان تعمل اعلان في الاخر جيد يعني. هايل. لسه عندنا كلام كتير هنقوله، ولكن خليني بقى، احنا اتكلمنا من شويه على حصه الرسم واهميتها. خلينا نطلع اعزائي المشاهدين نسال ولاد بلدنا الطيبين عن اهميه وجود حصه الرسم في مدارسنا. واعتقد ان في الفتره الاخيره بدا الاهتمام تاني بالانشطه في المدارس المصريه، ويمكن شايفين المبادره الاخيره بين وزاره التربيه والتعليم ووزاره الثقافه في المسرح المدرسي. اتمنى ان باقي الانشطه سواء الفنيه او الموسيقيه او الرياضيه تعود لكل مدارسنا. نسال جمهورنا العزيز ونرجع تاني نكمل مع ضيفتي العزيزه الدكتوره دعاء الدسوقي. حصة الرسم ليها طبعا أهمية تنمية القدرات الفنية عند الطالب أو التلميذ، بس المهم إنها تتوظف بشكل كويس لتنمية الطالب والترفيه عنه، وبرضه تعتبر حصة دراسية برضه تكميل للحصص الدراسية بتاعت المدارس. من الحصص اللي هي بتنمي أفكار الطالب وبتوسع خياله وبتخلي عنده فكر واسع شوية، بتنمي عنده حاجات كتيرة، بتوسع خيال الطالب، بيشوف حاجات حلوة، ممكن تبص تلاقي ابتكر حاجة جديدة، بتنمي عنده المهارة الفنية وبتخليه إنسان يعني متحضر. بتنمي عنده قدراته الفنية وبتنمي عنده الخيال، وبتوسع خياله العلمي. بالنسبة للطفل إن هو يكون مثلا لما بيكبر بيبقى فكره واسع في كل حاجة، بيقدر يرسم أي حاجة. مجرد ما تقول له أنت اعمل لي كذا تبص تلاقي الواد بيعملها بمهارة كويسة. أرسم ماما أرسم بابا بالألوان، أرسم عالمي فوق القمم، أنا فنان. دعني أرسم ضوء النجم، دعني أرسم لون الكرم، أكتب شعرا بالألوان، أحيا حرا أنا فنان. أرسم ماما أرسم بابا بالألوان، أرسم ماما أرسم بابا بالألوان، أرسم عالمي فوق القمم، أنا فنان. دعني أرسم ضوء النجم، دعني أرسم لون الكرم، أكتب شعرا بالألوان. اهلا بحضراتكم مره تانية اعزائي المشاهدين، وبرحب بضيفتي الكريمه اللي بتنورني في هذا اللقاء، الفنانه التشكيليه والاستاذه الجامعيه الدكتوره دعاء الدسوقي. اهلا بيكي مره تانية. اهلا بحضرتك. بما ان احنا في اولاد البلد بنتكلم اكتر عن الشخصيه اللي احنا بنستضيفها، عاوز اتكلم معاكي عن اهم المحطات في حياتك. انت في حياتك محطات كتيره جدا، ما بين دراستك للفنون بشكل عام وبالتحديد قسم الاعلان، وبعدين تحولك للتدريس دلوقتي، وجودك في احدى كليات الاعلام بتدرسي الاعلان، لان احنا قلنا من شويه الاعلان فرع من فروع الاعلام. في حياتك محطات مهمه تعتبريها نقلات، ايه هي؟ تمام. الحقيقه اول محطه في حياتي يعتبر الدراسيه او العمليه كان ان انا اتعين معيده في كليه الفنون التطبيقيه تخصص الاعلان. تعينت في الكليه معيده، وبعدين ابتديت اعمل دراساتي العليا الماجستير والدكتوراه. بعد كده ابتديت اطلع بقى للمجال العملي في التدريس. فكان يعني اشتغلت في كذا جامعه وفي كذا كليه وفي كذا تخصص، كان اخرها الاتصالات التسويقيه المتكامله في احد كليات الاعلام. والحقيقه انه مجال الاتصالات التسويقيه بيلم كل الانشطه التسويقيه، يمكن ده على المستوى الاكاديمي. طبعا حصل ان انا اترقيت استاذ مساعد بعد مدرس، عقبال الاستاذيه وحاليا بجهز للاستاذيه ان شاء الله. نبارك لك قريب. الله يخليك يا رب، ميرسي. ليه ما حبيتيش تدرسي في قسم الاعلان في كليات الفنون التطبيقيه؟ عندنا كليات فنون تطبيقيه كتير، سواء حكوميه او اهليه او خاصه. انت دخلتي تدرسي الاعلان
الان في كليه الاعلام او كليات الاعلام، مش عاوز اسيب النقطه دي. تمام. درست وقت كبير في كليه الفنون التطبيقيه تخصص الاعلام. هايل. لحد ما اخدت استاذ مساعد. بعد كده ابتديت اعمل عارف الاعاره الداخليه فابتديت بقى حبيت المجال التاني. بالظبط. ابتديت اتفرغ بقى ان انا ادرس في مجالات مختلفه، مش بس في كليه الفنون، يبقى في يعني مجال تاني اخترقه يعني. فكان حظي طبعا ان انا وصلت لكليه الاعلام. اشتغلت شويه في جامعه، وبعدين اتنقلت جامعه تانية، رحت جامعه جديده كلها في مجال الاعلام. والاعلام لانه مجال واسع قوي فبيخش جواه مجموعه علوم متخصصه. صحيح. من ضمنها طبعا التصميم وتصميم الاعلان، كان جزء منها. فالحقيقه هي جت باي ذا واي، يعني هي ما كانتش مقصوده، بس هو لما دخلت مجال الاعلام لقيت فيدباك حلو انك انت تبقى بتدرس في خارج مجالك الدقيق، وفي نفس الوقت بتدي عامل اثر مع الطلبه وعلى المستوى الاكاديمي. فده طبعا جميل، وفادني انا كمان على المستوى الاكاديمي والعلمي، لانه بقيت كمان ابحاثي اللي بعملها بتبقى انتر ديسيبلينري زي ما بيقولوا، اللي هي فيها مجموعه علوم مختلفه. صحيح. مش بس تصميم الاعلام، يعني بيسموها الدراسات البينيه بالظبط. تمام. طيب بعد كده نتكلم على الجانب الفني والتشكيلي كفنانه تشكيليه. تمام. كان ليكي اسهام اعتقد مهم جدا 2020 بوستر مهرجان اسكندريه السينمائي الدولي. الحقيقه انا بعد ما خلصت الكليه واتخرجت ابتديت اشتغل بقى فن تشكيلي على المستوى الاحترافي يعني. فمن اول ما اتخرجت لحد دلوقتي وانا بعمل معارض، بشارك في معارض جماعيه، وعملت مجموعه من المعارض الشخصيه الخاصه. كان من ضمنها مشاركتي يعني على المستوى التصميم، يعني كان مشاركتي في مهرجان الاسكندريه الدولي، وكان البوستر ده مستوحى من عمل كنت اصلا رسماه، كان ضمن مشروع اسمه حكايه جدار، كان مع مجموعه فنانين تشكيليين. عملنا رسم على جدران منطقه شعبيه، كان الحقيقه مشروع حلو قوي. ومن ضمن الرسومات دي كانت الرسمه اللي انا استوحى منها التصميم بتاعي الفكره. وكان الحقيقه يعني لجنه المهرجان كانت مبسوطه من فكره انه يبقى اوريجينال بيس، اوريجينال ارت، ما يبقاش احنا جايبين مفردات وبنعمل منها التصميم، لا يبقى عمل اساسي او عمل فني اصيل للفنان. فالحقيقه دي كانت تجربه ممتعه الحقيقه، وانا انبسطت بيها جدا. ايه تاني بقى اهم المعارض اللي اشتركت فيها؟ يعني انا اعرف ان ليكي معارض شاركت فيها، معارض مشتركه يعني في الداخل وفي الخارج. اهم من المعارض اللي انت حاسه باعتزاز انك شاركتي فيها؟ الحقيقه في الداخل في مجموعه كتير من المعارض، كان من ضمنها مجموعه معارض في دار الاوبرا المصريه في قاعه الفنون التشكيليه، كان في مشاركاتي في صالون الشباب، مشاركاتي في المعرض العام. دي معارض بتبقى يعني على المستوى المحلي، دوليه على المستوى المحلي. وكان في مجموعه معارض خاصه بي انا شخصيه، دي معارض خاصه. ولكن على المستوى الدولي انا في مجموعه معارض انا الحقيقه انا بحبها جدا. كان في معرض اسمه ايماجو موندي، ده كان في ايطاليا. الحقيقه كان بيتعامل مع فكره السمول بيسز، اللي هي المينياتير، اللي هي القطع الصغيره. فدي كانت مشاركه انا اعتزيت بيها جدا. وكان في كمان مهرجان للفنون التشكيليه في هلسنكي في فنلندا. كان العنوان بتاع المعرض او الفعاليه كانت بتهتم بدور المراه. فعملت لوحه بتتكلم عن المراه، الباور اوف لايف، وانها هي اصل الحياه، وانها جزء مهم من الحياه. طبعا. هل كان رسوماتك برضو في لوحات تاني بتعبر عن حاجه مجتمعيه؟ الحقيقه هو يمكن انا لاني مجالي في الرسم او في التصوير ابستراكت ارت، فالابستراكت مدارس. في مدرسه فيهم بتبقى التجريديه التعبيريه، وفي مدارس تجريديه هندسيه بتستخدم الخطوط والالوان فقط. انا بشتغل بالتكنيك الدريب، ولكن بشكل فيه رسم اكتر، في تعبير اكتر، تقدر تقرا اشكال، في تعبير اكتر. طب ما تخلينا نطلع دلوقتي نشوف فاصل من اعمالك ونشوف التعبير الاكتر في لوحات وشغل الدكتوره دعاء الدسوقي، ونرجع نكمل تاني معاها. لسه عندنا كلام مهم هنقوله بعد هذا الفاصل. اللي بدعت الفنون وفي ايدكوا اسرارها، اللي بدعت الفنون وفي ايدكوا اسرارها، دنيا الفنون دي خميله وانتوا ازهرها، والفن لحن القلوب يلعب بأوتارها، والفن دنيا جميله وانتوا أنوارا.
والفن مين يوصفه إلا اللي عاش في حماه، والفن مين يوصفه إلا اللي عاش في حماه، والفن مين يعرفه إلا اللي هام في سماه، والفن مين يعرفه إلا اللي هام في سماه، والفن مين أنصفه غير كلمة من مولاه. اهلا بحضراتكم مره تانية اعزائي المشاهدين. بنكمل مع ضيفتي العزيزه الدكتوره دعاء الدسوقي، استاذ مساعد الاعلان والفنانه التشكيليه. برحب بيكي مره تانية وثالثه. اهلا بيكي في ولاد البلد. اهلا بيك. عاوز اروح مع حضرتك في منطقه تانية، وهي التكنولوجيا الحديثه اللي كان لها تاثيرات ايجابيه كثيره جدا في حياه الانسان بشكل عام، ولكن مع التكنولوجيا الحديثه وايجابياتها الكثيره بتكون في بعض السلبيات. الفن التشكيلي بشكل عام والاعلان بشكل خاص، شايفاه ازاي؟ تاثر ايجابي ولا سلبي بالتكنولوجيا الحديثة؟ الفن التشكيلي عموما هو فن انساني، هو نشاط بشري. فطبعا انه يخش فيه التكنولوجيا الحديثة اكيد هتاخد شويه من الحس الحس الانساني اللي لازم يكون موجود في اي عمل فني. دايما التكنولوجيا بنلجأ لها في الطباعه، في الانتاج، في التصميم شويه، ولكن بالنسبه للفن التشكيلي تحديدا، الرسم، التصوير، النحت، التكنولوجيا ممكن تساعدنا في بعض المراحل، ولكن الجزء المهم هو الجزء الانساني البشري. لازم يبقى باين لازم يبقى ظاهر في العمل الفني، والا ممكن يبقى مجرد تصميم بعمل منه برودكشن، خلاص بقى زي اي حاجه تانية. صحيح. فالفن التشكيلي تحديدا اعتماده على فكره التكنولوجيا المفترض انها تكون اقل بكتير. لكن بالنسبه لمجال الاعلان ومع تطور التكنولوجي، لا، اصبح فيه بعض الحاجه للتكنولوجيا الحديثه، لانه الاعلان ما بقاش بس فن، هو صناعه كمان. وصناعه بتقوم على الماس ميديا، الماس برودكشن. فلازم في حته الماس برودكشن دي انا بحتاج معايا تكنولوجي، بحتاج معايا ادوات مختلفه، ماكينات مختلفه، ميديا مختلفه، اطلع من خلالها الاعلان بتاعي. فطبعا بنسمع دلوقتي عن الفي ار وعن الاوجمانتد رياليتي وعن الحاجات دي، مهمه جدا في مجال الاعلان، وبيحصل تواصل كبير بين الناس وبين النوع ده من الشكل التكنولوجي، لانه مبهر وبيعمل انطباع جاذب، وده مهم، ويعني عنصر مهم من عناصر الاعلان هي جذب الانتباه والاهتمام. وبالتالي هو وجودها في مجال الاعلان اعتقد انه بقى مفيد، وممكن يطور من الاشكال الاعلان اللي المطروحه على الناس. ايه اللي بتكوني حريصه ان الولاد ياخدوه، الاجيال الجديده ياخدوه في تصميمهم للاعلان؟ والحقيقه لو انا بتكلم على الطلبه والتدريس الاعلان للطلبه، اهم حاجه لازم يتعلموها هو الكونسبت، فكره المفهوم، او انك تعمل فكره جديده. الفكره هي الاساس في كل حاجه. من الفكره ببتدي اطبق بقى واشتغل واحط ادواتي واحط مفرداتي عشان اطلع المنتج النهائي للناس. فهو لو اتعلم ازاي يبني الفكره بتاعته مبدئيا ويعمل فكره جديده وفكره مختلفه، ده اساس الاعلان. بعد كده بيدرس كل الجوانب الاخرى العلميه اللي بتختص بالانتاج بتاع البرودكت ده، اللي بيجذب انتباه الناس. زي ما قلت في الاول، الفكره بتاعت الاعلان ايا كان بقى، اعلان مقروء، مسموع، هيشوفوا تلفزيون، هيشوفوا مرئي، التلفزيون ما هو مرئي ومسموع ومقروء. فيعني اي نوع. وفي مازال الاعلان بنسمعه في الراديو، مازال الاعلان بنشوفه متحرك او بره بيلبورد في الشارع. ايا كان شكل الاعلان او الميديا اللي بقدم من خلال الاعلان، نقطه الجذب اللي فيه اول حاجه الفكره، تاني حاجه التنفيذ، انه معمول بشكل جيد، انه صناعته على مستوى عالي، انه قادر يخاطب الناس بشكل متطور. وده مهم جدا، لانه مع التطور التكنولوجي الموجود، المشاهد عينه خدت على الاشكال الجديده والتطور اللي على مستوى العالم، فلازم يشوف عنده اعلان جديد مختلف بيقدم مفردات مختلفه علشان يقدر يقول انا هستجيب للاعلان ده. ده طبعا الطلبه لازم يدرسوه ويهتموا بيه، الى جانب انهم ينموا بعض السكيلز اللي عندهم، اهمها الكوميونيكيشن، ازاي يقدر يتعامل مع العميل اللي هيجي يعمل عنده الاعلان، ازاي يتعامل مع الجمهور لو حب يسالوا عن الاعلان. فدي نقط مهمه جدا لازم يهتموا بيها. طب خلينا اسالك سؤال بس اخد اجابته بعد التقرير اللي هنطلع بيه بعد شويه، وهو بما ان الاعلان فرع من فروع الاعلام، والاعلام
بشكل عام بيؤثر في الحالة المزاجية للمواطن سواء بالسلب أو الإيجاب. عاوز أخد إجابتك على الإعلان وتأثيره على الحالة المزاجية للمشاهد اللي بيشوفه بعد التقرير. هنطلع دلوقتي أعزائي المشاهدين لتقرير، بما أن احنا بنتكلم على الحالة المزاجية، والحالة المزاجية للمواطن أو المشاهد الكريم دي شيء مهم جدا، لازم صناع الإعلام والسياسة يهتموا بيها جدا جدا. هنسأل ولاد بلدنا الطيبين، هل الرسم والفنون بشكل عام بتؤثر بالإيجاب على الحالة المزاجية للمواطن؟ ونرجع تاني نكمل مع الدكتورة دعاء الدسوقي. اي شيء جميل بنشوفه سواء منظر طبيعي مرسوم او على الطبيعه، مفيش شك ان هو طبعا بيأثر على الحاله المزاجيه للانسان طبعا، وبتخلي البني ادم بيحس بنوع من الاطمئنان لسببين. السبب الاول انها الخالق سبحانه وتعالى الله جميل يحب كل جمال. طبعا الفن طبعا بيأثر على المزاج الانسان، لما بيشوف لوحه طبيعيه او منظر جميل بيسعد الانسان ويعدل مزاجه كده يعني. اكيد طبعا اي لوحه فنيه بيكون لها تاثير، سواء لوحات تخص المنظر الطبيعي، لوحه مثلا تدل على شيء معين. اكيد انا لو مودي مثلا مش كويس الحاجه دي بتاثر عليا بالايجاب او بالسلب يعني. اكيد طبعا بتاثر على مزاج الانسان وعلى نفسيته لما يكون يعني مثلا بيتفرج على لوحه فنيه او على الطبيعه في النهر او على اي حاجه، اكيد بتاثر على نفسيه الانسان. اكيد طبعا يعني مثلا ما يكون في حاجه انا متضايق مثلا، بحب ممكن اشوف شكل البحر، ممكن اشوف شكل الزرع، ممكن في لوحات فنيه اصلا يعني بتاثر على النيجاتيف انرجي في البيت. يعني في اوقات بتبقى في اللوحات ديت لما تحطها بتاثر على الطاقه السلبيه اللي عندك. طبعا يعني مثلا لو كان فن اي نوع من الفن، مثلا اي لوحه مثلا لو بصيت لها ممكن تحس ببهجه، ممكن لوحه تانية يبقى فيها فن حزين، ممكن فن هادي مثلا، حاجه ممكن تكون زي الافراح. كل مثلا لوحه ليها الفن بتاعها او ليها الروح بتاعتها وهكذا يعني. اهلا بحضراتكم مره تانية وولاد البلد والدكتوره دعاء الدسوقي. زي ما سمعنا دلوقتي اجابات بعض الساده المواطنين والمشاهدين على الرسم والفنون وتاثيرهم على الحاله المزاجيه. عاوز اخد راي حضرتك في نفس السؤال، وكنا بنتكلم برضو قبل الفصل على الاعلان وتاثيره على الحاله المزاجيه بما انه فرع من فروع الاعلام. هو الحقيقه الاعلان لانه بيروح للمشاهد او للمتلقي عن طريق قنوات مختلفه. فهناخد مثال مثلا لو هنقول على الاعلان التلفزيوني. الاعلان التلفزيوني بيعتمد في اكثر الاحوال على الناريشن، الصوت، وعلى الصوره، وعلى الجينجل اللي بنسميها الاغنيه او الموسيقى المصاحبه مع صحيح. الكلام للاعلان. صحيح. كل ده بيترابط مع بعضه عشان يطلع لك الشكل النهائي للاعلان. فلو انا بفترض ان انا قاعد مكتئب او زهقان او كده ولقيت اعلان كئيب برضو او بيتكلم على موضوع تقيل او موضوع، اكيد هتاثر، يعني ده هيزود الحاله بتاعتي صحيح. لكن لو قلنا العكس، اعلان مفرح، في بهجه، في الوان، في حركه، في موسيقى، في حركات للناس، ده اكيد هيفرق معانا، على الاقل هيلفت انتباهي ان انا اقعد اتفرج على الاعلان ده واشوف. صحيح. ده بصرف النظر عن تاثير الرساله بقى نفسه اللي هيجي بعدين، بس في للوهله الاولى اكيد طبعا ده هياثر على في تاثير على الحاله المزاجيه طبعا اكيد، وهيخليك تنتبه على الاقل، او لما سمعت مزيكا حلوه هتبتدي، شفت صوره حلوه فيها الوان حلوه، هتبتدي منتج لطيف وجديد مثلا حلو. حاجه للاطفال، اكيد ده هيفرق في المزاج. لكن بالنسبه للفنون هي يمكن نفس الحاله، انك انت على حسب انت يعني خلفيتك انت كمشاهد، ده بيقول اذا كنت هتتاثر بالعمل الفني بالايجاب او بالسلب. لان كل واحد فينا، انت عارف ان الفن بيخاطب السيكولوجيا بتاعت الانسان.
وانت لو انت بتتفرج على معرض فن تشكيلي وانت ما بتحبش اللون الاحمر مثلا، لو دخلت ولقيته كله احمر اكيد هيجي لك حاله صحيح، حاله صعبه جدا، هتنفعل وهيبقى الموضوع. ولكن كل فن وكل مجال او كل مجال يعني مدرسه ليها مفرداتها وليها صحيح. الوانها الشائعه. بس بشكل عام الالوان الفنانين بيطلقوا عليها الالوان المبهجه. قوليها لنا كده حضرتك. بص، الوان المبهجه كل لون ممكن يبقى مبهج لو اتحط في تشبع معين وفي اضاءه معينه وبكواليتي. ايه الالوان اللي ما فيش خلاف عليها كتير؟ يعني معظم الناس بتحب الالوان اللي فيها ليها علاقه بالايس كريم، عارف الالوان اللي هي البنفسجي الفاتح، الروز، الاصفر الفاتح، البلو، دي الوان كلها، الاخضر الفاتح، دي كلها الوان مبهجه جدا وبتديك احساس بالصيف وبالراحه وبالترانكويليتي، يعني بالهدوء النفسي. ولكن في الوان تانية مبهجه لبعض الناس، يعني انا بالنسبه لي اللون الاحمر بحبه مثلا، او اللون الاورنج بحبه، بالنسبه لبعض الناس irritating يعني مزعج. في ناس بتحب الاخضر اكتر، بتحب الالوان اللي هي الناس بتحب الابيض، والناس الابيض طبعا هو انعدام اللون الابيض والاسود، هو اعتام واضاءه. ففي كل الاحوال كل واحد بيبقى سيكولوجيته اللي بتحدد ايه نوع او مجموعه الالوان اللي بتفرق معاه، الى جانب الموضوع بقى اللي بيتعرض. الموضوع اللي بيتعرض ممكن يبقى موضوع مبهج جدا وموضوع صحيح. يدخل السريره يعني على قلب المشاهد. ممكن اعلان تاني او عمل فني تاني لحد تاني يشعروا ان هو مش مبسوط. صحيح. واخيرا العمل الاكاديمي والفن، مين فيهم تاثر بالتاني، وهل التاثير كان ايجابي من ناحيتين؟ يعني انت دلوقتي فنانه تشكيليه واستاذه اكاديميه، في جانب تغلب على جانب ولا في توازن عاملاه الدكتوره دعاء الدسوقي؟ هو الحقيقه انا بحاول اعمل التوازن. طبعا العمل الاكاديمي عمل شاق وبياخد وقت، بياخد وقت جامد، وعمل شاق وعمل فيه يعني لازم يبقى انت مهتم علميا جدا بدراساتك وبتعمل ابحاثك وبتحضر للمحاضرات وتلتزم بمواعيد المحاضرات وعلى حسب على مدار الايام. فبالتالي ده طبعا عمل الى حد كبير مجهد. ولكن على الجانب الاخر لان احنا مجالنا اصلا مجال فني، فده بيخليك غصب عنك الفن في الاخر بيطغى على فكره ان انت بس تروح للناحيه الاكاديميه. لازم بيبقى في دايما تريجر جواك، محافز ان انت تقعد تشتغل وترسم. فانا بحاول استقطع جزء من اليوم وجزء من وقتي للفن التشكيلي الى جانب طبعا العمل الاكاديمي. واخيرا الطموح لا ينتهي عند الانسان بشكل عام، ولكن عند الاكاديمي والفنان. يعني لو التقينا بالدكتوره دعاء بعد شويه كده، نفسها تكون محققه ايه؟ الحقيقه في حاجات كتيره انا نفسي اكون محققها على المستوى الاكاديمي والعلمي، مش هقول لك عليها لكن اكيد احب ان انا اخد خطوات لقدام في مجالي. الى جانب طبعا يعني ناخد الاستاذيه بقى ونخش يعني في مواقع ونتبوأ مناصب قياديه في السلك الجامعي. ماشي ان شاء الله. انا حاليا رئيس قسم، واتمنى ان شاء الله في المستقبل يبقى في حاجات اكيد ان شاء الله تانية. لكن على المستوى الفني طبعا احب ان انا اعمل معرض اكتر بشكل يعني اكثر غزاره. انا مقله شويه في الفتره الاخرانيه، بشارك مشاركات بس، لكن معارضي الخاصه محتاجه اركز شويه ان انا اعمل معرض خاص جديد في وقت قريب، ومجموعه من المعارض الثانيه ان شاء الله. واتمنى طبعا يبقى في عندي مشاركات دوليه كمان اكتر الفتره الجايه. واحنا في انتظار دعوتنا في اقرب معرض شخصي ليكي ان شاء الله، يكون لوحدك من غير مشاركات، معرض بقى كبير للدكتوره دعاء، ونقول لك احنا في ولاد البلد خدنا وعد ان انت في الفتره الجايه هيكون لك معرض لوحدك من ضمن الطموحات النجاح ان شاء الله. ان شاء الله. ميرسي جدا ليك وميرسي على اللقاء اللطيف ده. شرفتينا ونورتينا الدكتوره دعاء الدسوقي، استاذ الاعلان والفنانه التشكيليه، وبشكرك وبتمنى لك كل توفيق في الفتره القادمه باذن الله. اشكرك. ميرسي. مع نموذج اخر اعزائي المشاهدين من نماذجنا الناجحه، نلتقي وولاد البلد في نفس الموعد من الاسبوع المقبل. لكم مني ارق التحيات واطيب الامنيات.